كندير، ما عارفش كلشي، ولكن سمع هاد القضية ديال ال pilote، ياك؟ لا، عرفناك شنو كديري دابا، عرفناك شنو كديري وعرفناك بانك مضيفه وخدامه في هادشي ديال الطيران. لا، عرفناك. حنا كنشوفوا غير المكتب. وانتي خاصك ال pilote. انا ما خاصك كنتش ال pilote وما غيمكنش نسيبو لك ال pilote. عرفتيها هي فاش خدامه؟ لا، ما عرفتش فقيه فاش خدام. هو شافني غير مع السيد. وانت عاد طلعتي، لحقتي وطلعتي. انا دخلت عندك وما كنتبعك، ولكن ملي دخلت عندك دابا ما سمعتش انا من الاول شنو كتخدم هي ولا شنو. تخدم سربايه في السماء، دايرة مضيفه طيران. بغات شي واحد من 30 عام ل 40 عام، من 30 عام ل 40 عام. الا كان شي اخ مهتم بها يكتب لي انا. زيد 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 زيد. طلعوا هذا السيد هذا، قال لي انا مصطفى. طلع اخويا مصطفى. يا ربي، طلع اخويا يوسف. يا الله. طلع اخويا يوسف. اللي مهتم بهاجر 25 عام، اللي مهتم بها يكتب لي انا يوسف. شكرا يا يوسف. نشوفوا هذا السيد قال لي انا. زيد زيد زيد. واحد قال لي وهرب. الران. هرب المعطي، هرب. يا ربي. السلام سي الفقيه. عليكم السي حكيم. السلام سي الفقيه، بخير. دير اخا الكاميرا ديالك. صيفط عليا. ها هي عندك. حكيم عبيده عبيده، ياك؟ دابا مزيان، ما عرفتش. عبيده او ما عرفتيش كنيتك. لا، كيهضر على الكاميرا دابا. لا، الكاميرا، قال لك واش طلعت. واش فتحتي الكاميرا اخويا؟ دابا مزيان. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش بغيتي هاجر ولا؟ ان شاء الله. فين ساكن؟ كاين في ايطاليا حاليا. وشنو خدام؟ خدام انا في شركة ديال الالومنيوم. مزيان اسيدي، مزيان، الله يبارك. و شحال في عمرك اخويا؟ عندي 29 سنة. 23 سنة. وفايت مزوج؟ اي، لا، ما مزوج. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. واخا، هضر معاه، هضر معاه. مرحبا سي فقيه. سلام هاجر. سلام حكيم، لاباس عليك؟ الحمد لله بخير، انت؟ الحمد لله. فين عايش في ايطاليا؟ في اين مدينة؟ كاين حاليا في ترينتو، في ترينتو. سي انا ما عرفتش انت فين كتعيشي حاليا دابا. انا عايشه في المغرب دابا. انت يلاه دخلت انا، فهمتي، ما سمعتش من الاول باش نعرف واش كتعيشي هنا في ايطاليا ولا كتعيشي في المغرب. لا لا لا، في المغرب. انت بغيتي شي وحده ساكنة حداك ولا في المغرب ماشي مشكل؟ شوف انت واش بغيتي انت بعدا، واش انت باغا قابله تزوجي ولا ما باغاش؟ انت كتبان ليا ملي هضرتي مع السيد الاخر كتبان ليا بحال ما انا déjà دابا طالعه انت بحال كيبان ليا ما باغا. نتزوج، donc هادشي علاش انا هنايا، كون ما بغيتش كاع ما نطلع déjà. ايوا دابا بغينا نعرفوك انت واش قابله ولا ما قابلاش، عاد نهضروا بعدا واش تبغي تعيشي هنا ولا. قابله بشنو زعما؟ بالفكرة ديال الزواج؟ سي، فكرة ديال الزواج. هي داكشي علاش انا هنايا دابا. ايوا مرحبا، ان شاء الله نتمنى يكون خير. عرفتيها هي فاش خدامه؟ لا، ما عرفتش الفقيه فاش خدام. هو شافني غير مع السيد. وانت عاد طلعتي، لحقتي وطلعتي. انا دخلت عندك، مولف كنتبعك، ولكن ملي دخلت عندك دابا ما سمعتش انا من الاول شنو كتخدم هي ولا شنو. تخدم سربايه في السماء. اه، مضيفه ديال يا ربي. ها. خطيرة هذيك. مضيفه ديال الجو. ديال اييه. الجو. سربايه ديال السما، والله الا سربايه ديال السما بالله. تشرفين تشرفين. الله يحفظك، شكرا. خدامه دابا ولا stagiaire؟ وخدامه مع هادوك اللي كتركب معاهم تيعطوك الماكلة فابور، عرفتيهم؟ يا ربي. ملي كتكون غادي من طاليان، الا مشيتي معاهم في الطيارة ما كيعطوكش الماكله. فهمت ودي السيف. الا مشيتي مع هاد الخطوط كيعطوك الماكله. شكون هما اللي كيعطوك الماكلة ملي كتكون غادي للمغرب؟ اش سي حكيم؟ Scusa, grazie. Prego. نعم السي فقيه. سي حكيم. نعم اخويا. انت في طاليان ياك؟ نعم السي. ملي كتكون إيه، غادي من طاليان. طاليان للمغرب، اشنو هي الطيارة اللي كيعطوك الماكله؟ شوف انت، واش بغيتي الماكلة ولا ما بغيتيهاش؟ واش شكون هي الطيارة اللي كيعطيوك كتطلع إلا كيعطيو بغيتي الناس الماكلة كامل؟ راه كاين. ودابا خلينا في هادشي ديال الزواج. سميتو بغينا حنا مضيفين ديال الطيران. صافي، اسمح لي انا اللي سولتك. دابا شوف، انت connexion عندك هذيك سميتها باين، وانا عندي connexion اتصالات، وهذه ميديتير ما نتلاقاوش. دابا شوف، واش السيدة بغيتي ولا ما بغيتيهاش؟ يا ربي يا ربي. واش هي واش بغات ولا ما بغاتش؟ هي كتبان لي كتقلب على شي pilote باش فهمتي، باش تكون الحياة ديالها. يا ربي يا ربي، هو قال لك ما عارفش اش كندير، ما عارفش كلشي، ولكن سمع هاد القضية ديال ال pilote ياك؟ لا، عرفناك شنو كديري دابا، عرفناك شنو كديري وعرفناك بانك مضيفه وخدامه في هادشي ديال الطيران، لا عرفناك. حنا كنشوفوا غير المكتب. وانتي خاصك ال pilote. انا ما خاصك كنتش ال pilote، وما غيمكنش نسيبو لك ال pilote لان البيلوطات قلال في المغرب، فهمتي؟ فيهم كثار شوية. لا لا، اسمح لي، لا لا، اسمح لي، لا اسمح لي، لا لا، هادي تا هادي لا. بقيتي غادي مقاد غادي مقاد غادي مقاد، تزلقتي في الحمام، في السخون داخل، فين كاين السخون داخل زلقتي تما. لا اخويا، علاش تقول لي، علاش تقول لي هذيك الهضره؟ لا اسمح لي، اسمح لي. وتبغي كاع pilote كاع، فين هو المشكل؟ بغاتو هي كاع pilote، فين هو المشكل؟ كاين شي مشكل؟ راه هي اللي غتزوج بيه وهي اللي غادي يدفنها ولا تدفنو. كل واحد من حقه يختار اللي بغا وياخذ اللي بغا. راه حتى واحد ما كيترغم، ما كيرغمو شي واحد ياخذ داكشي على حساب الهوى ديالو ولا على حساب الاختيار ديالو. باش نكونوا متفقين على هذه القضية ديال الله يجازيكم بخير. السيدة من حقها تختار اللي بغات، ما ارتحت لواحد الانسان ما ارتحت ليش، صافي هادشي اللي كاين. هذا هو اللي كاين. انتيا الله يسر لك الامور اختي. امير، الله يحفظك. الله شكرا. يوفقك اختي، ونتمنى لكم مسيره موفقه. شكرا بوتيكار، شكرا. شكرا. تحياتي لك اختي، الله يحفظك.